السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات، كي دايرين؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة. معنا عروض بيوم إن شاء الله ديال الجمعة 12 شتنبر، وغنبداو على بركة الله بأول منتوج اللي غتكون معنا هاد الماكينة القهوة اللي 3 في 1. 3 في 1 كتخدم لنا النسبريسو والدوتشي غوستو وكذلك café moulu، يعني مطحونة. عندنا واحد réservoir ديال الماء اللور ساهل الاستعمال وكيهزنا 900 مليلتر. عندنا واحد ال pompe haute pression كتهزنا 20 بار، كذلك فيها واحد ال réglage ديال la taille، عندنا فيها حتى deux niveaux، مكطفى بوحدها الا ما استعملتيهاش. وكذلك عندنا l'arrêt ديالها فيها manuel automatique. الناس اللي خداوها يقولوا لنا واش مزيانه ولا لا. راه جاية من شركة ديال كيوي، والثمن ديالها كتبقى 650 درهم اللي هي 13000 ريال. بالنسبة لهاد الغلاي كهربائي كما كنشوفوا هذا راه digital، كيهز لنا ايطرو و 800، جاي من الشركة ديال دوتشمان، الثمن ديالو كيبقى ب 220 درهم اللي هي 4400 ريال. كاينه معنا طحانه القهوة كتخدم ب 400 واط، non ما فيهاش toxique و acier inoxydable، ما خافوش وما كتصداش. الثمن ديالها راه كتبقى ب 100 درهم اللي هي 2000 ريال، جاية من الشركة ديال هوفمان. هنا غندوزو نشوفو مجموعة ديال الترموسات. كاينين جوج ترموسات، واحد كيهز يطرو والثاني كيهز 700 مليلتر. كاين فيهم ثلاثة تشكيلات كما كنشوفو، الثمن ديالهم كيبقاو ب 100 درهم وجايين من الشركة ديال دوتش مان. 100 درهم راه بجوج. عندنا ترموس وثلاثة الكيسان ديالو. ترموس كيهز لنا 500 مليلتر و les tasses ديالهم فيهم 120 مليلتر، جاينا من شركة نورت باسيفيك، والثمن ديالهم كيبقاو ب 40 درهم اللي هي 800 ريال. كاينه هاد العصارات القهوة، الناس عشاق القهوة جابوا لكم فين تلهاو. عصارات القهوة ديال الاكسبريسو كتهز 6 الكيسان، جاينا من inox باليد ديالها. الناس اللي مبريين القهوة هادي ما تزقلوهاش، جايين من شركة دوتشمان، الثمن ديالها كتبقى ب 80 درهم اللي هي 1600 ريال. هنا غادي نشوفوا واحد جوج زرابي ديال المطبخ اللي عندنا في العبار ديالهم طويلة فيها متر وثمانين على 50 سنتيم، والصغيرة فيها 70 على 40، الثمن ديالها كتبقى 110 درهم اللي هي 2200 ريال. عندنا هاد les bocals او جرات بلا الغطا ديالهم، كاينه هادي فيها 1000 سي سي كدير 9 دراهم، جاية بثلاثة اللوينات. وعندنا الصغيرة ديالها اللي كتهز 425 سي سي كتبقى ب7 دراهم، حتى هي ثلاثة اللوينات. كاينه واحد العصاره يدوية اللي هي واحد ال presse à agrumes manuelle كتهز لنا 400 مليلتر، جاية من الشركة ديال فولو مي، الثمن ديالها كتبقى ب 10 دراهم. كاين معنا هاد les bassines، كاين ثلاثة les bassines، كاين الكبير وال moyen والصغير. بالنسبة للصغيره كيهز لنا 2 يطرو و 800، الثمن ديالو كيبقى 7 دراهم. اللي كبر منه كيهز لنا 6 يطرو كتبقى 12 درهم. وبالنسبة للكبير راه كيهز 9 يطرو، الثمن ديالو 15 درهم، وتا هما جايين من الشركة ديال فولو مي en plastique. نشوفوا العرض الثاني اللي باقي معنا. ديما باقي معكم في العروض ديال الجمعة 12 سبتمبر، وغنبداو بهاد la brosse et boucleur ديالو 2 في 1 اللي هو واحد الفرشاة ومجعد الشعر، جاينا من الشركة ديال ريكسون، الثمن ديالو 140 درهم. عندنا هاد lisseur او مكواة الشعر اللي كانت فيها 770 واط، فيها 5 les réglages ديال ال température، كتبدا من 130 150 170 190 210 حتى 230 اللي هي اقصى درجة الحرارة ديال هاد lisseur. نتمنى يكون مزيان. جاينا من السيراميك، la plaque من السيراميك، واللي عنده عليه شي فكرة يكتب لنا في les commentaires. الثمن ديالو راه غير 100 درهم اللي هي 2000 ريال. كاين هاد فرشة الأسنان électrique، هاد الفرشة الأسنان électrique راه كتشارجا بال USB، وفيها 3 les modes، كاين nettoyage. Eau sensible وكذلك مساج. جاينا من الشركة ديال ريكسون، الثمن ديالها كتبقى غير 100 درهم اللي هي 2000 ريال. كذلك غيكون معنا جهاز تنظيف الوجه اللي هو واحد l'appareil de nettoyage visage، وبالضبط كيحيد les points noirs. فيه ثلاثة les modes كما كنشوفوا، وكيخدم بجوج حجرات، وبالنسبة للحجر راه ما داخلينش معاهم في العرض. الثمن ديال هاد l'appareil كتبقى ب 40 درهم اللي هي 800 ريال. معنا جهاز تدليك كهربائي صغير جاي بشركة ديال هايفر، الثمن ديالو كيبقى ب 25 درهم اللي هي 500 ريال. كذلك واحد جهاز كهربائي لتدليك الجسم électrique، حتى هو كيخدم بربعة الحجرات ديال double A و 5 les volts، الثمن ديالو كيبقى ب 40 درهم اللي هي 800 ريال. كاين هاد منظف ديال فرش المكياج، nettoyeur électrique pour les pinceaux de maquillage. بالنسبة la taille اللي فيه راه كاينه 15 سنتيم في العلو فاصلة 8، والعرض ديالو راه 9.4. الثمن ديالو كيبقى ب 60 درهم ديال 1200 ريال. جهاز مجفف الاظافر جابتو بيم، كيخدم ثلاثة الحجرات triple A، وتا هما ما داخلينش في العرض. الثمن ديالو كيبقى 30 درهم اللي هي 600 ريال. عندنا هاد les tondeuses راه جايبينهم en promo. نبداو ب tondeuse الاولى اللي فيها واحد ال moteur haute performance pour une coupe rapide، المشيطات ديالها بال câble USB ديالها، راه كانت كدير 90 درهم، en promo داروا ليها 70 درهم اللي بغى يستافد منها. كذلك باقا معنا tondeuse électrique multifonction en métal، هادي راه فيها واحد l'écran LED كما كنشوفوا، وكتبقى حتى 180 دقيقة ديال l'autonomie ديالها، وكتشارجا في ظرف ديال 3 السوايع، فيها الكابل ديالها USB. كذلك جينا من الشركات ديال هايفر بجوجهم. هذه en promo كانت راه الثمن ديالها الاصلي كان 150، en promo ردوها ب 120 درهم. اللي بغى يستافد منها يمشي نهار الجمعة ان شاء الله. كاين هاد موزع صابون سائل، حتى هو راه داخل en promo، جينا من الشركة ديال سانتيل. الثمن ديالو الاصلي كان ب 80 درهم، en promo ردوه ب 70 درهم. كاين هاد الحقيبة المكياج اللي هي واحد ال trousse ديال المكياج اللي فيها 12 سنتيم على 11 سنتيم على 21 سنتيم، جاينا من دينا MC. الثمن ديالها كتبقى 30 درهم اللي هي 600 ريال. كاين هاد les sacs en feutrine اللي عندنا في العبار ديالهم واحد 34 سنتيم في الطول و 44 سنتيم في العرض. هاد les sacs هادو راه الداخل ديالهم حكا راهم كيتسدوش، intérieur sans fermeture، والثمن ديالهم كيبقاو 50 درهم اللي هي 1000 ريال. معنا هاد مجموعة الادوات اللي كتكون من 48 قطعه. الناس اللي كيبغيو يبريكوليو في الدار، هذا راه مهم لكم، فيه جميع الادوات اللي غتحتاجوها، les tournevis اللي غتحتاجو فيهم. الثمن ديالو راه مناسب، راه غير 70 درهم، وكذلك راه كيتشارجا بال USB ديالو. هنا عندنا واحد la souris كتخدم بلوتوث وراه sans fil، جايين جوج تلوينات فيها ال noir وال gris، جاينا من شركة ديال ايرون، والثمن ديالها غير 30 درهم. الجديد اللي غيكون عند بيم هو هذا حامل الكمبيوتر المحمول والهاتف. هذا كيف support لينا فين نحطو la souris وكذلك فين نحطو التليفون، كيحافظ باش ما نحطوش على يدينا. العبار اللي فيه عندنا 57 ونص في العرض، الطول ديالو راه 30 سنتيم ونص. الثمن ديالو راه مناسب، راه غير 100 درهم وساهل الجمع، راه كيتجمع ساهل. هذا راه support pour laptop et téléphone. هنا غنمشيو نشوفو جابو شي لعب. عندنا هاد اللعبة عرض الرسم والتلوين للأطفال، هذا راه كيخدم projecteur، والثمن ديالو كيبقى 100 درهم اللي هي 2000 ريال. هنا جابوا لنا واحد لعبة البيانو للأطفال كما كنشوفوها، هادي راه مهمة للأطفال اللي كيبغيو الموسيقى. الثمن ديالو راه غير 70 درهم اللي هي 1400 ريال. وآخر منتوج غيكون معنا هو هاد اللعبة ديال الأطفال، وهي لعبة تعليمية فيها 8 les modèles بال bateau ديالهم، والثمن ديالهم راه كيبقى ب50 درهم اللي هي 1000 ريال. هذا هو العرض ان شاء الله اللي غيكون نهار الجمعة 12 شتنبر. نتمنى العرض يكون عجبكم، وما تنساوش عندنا ب j'aime و partage مع الناس اللي عزاز عليكم. فيديو لاحق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.